بسم الله الرحمن الرحيم. يسعدنا نحن أكاديمية ماسترز والنظم الأدبية المحاسبية نتقابل في سيمينار جديد خاص بموسوعة محاسب المستشفيات المعتمد المقدم من أكاديمية ماسترز والنظم الأدبية والمحاسبية. هذه الموسوعة الفريدة في محتواها التدريبي الذي تم إعداده بعناية لإلمام وإكساب حضرتك مجموعة من الخبرات الهامة في علم محاسبة المستشفيات. قبل ما نوضح الطبيعة المحاسبية الفريدة لنشاط محاسبة المستشفيات والدور المحاسبي المطلوب من حضرتك في ممارسة محاسبة المستشفيات، كيف يتكون النظام المالي في المستشفيات، أو مما يتكون النظام المالي في المستشفيات. ولكن أي شخص يبحث على تأسيس نظام مالي سليم للنشاط الذي يعمل به ويدرك المهام المحاسبية المطلوبة منه عند أداء هذه المهام المحاسبية، لابد أن يدرك الطبيعة التشغيلية للنشاط محل التوجيه المحاسبي. فبالتالي النشاط التشغيلي في المستشفيات نلقي عليه الضوء قبل ما نوضح المحتوى ومحتوى حقيبة موسوعة محاسبة المستشفيات المعتمدة. النظام التشغيلي في المستشفى بيتكون من 3 عناصر أساسية: الوظائف الطبية، وتشمل قسم الإسعافات الأولية والإسعافات السريعة، وأيضا الجزء الخاص بالعيادات الداخلية وقسم العمليات الجراحية وغرف المرضى وكل المحيط بهذه الجزئية، أيضا قسم العيادات الخارجية وهو المرضى الذين يخضعون لإشراف طبي. له مجموعة من المهام المحاسبية، له مجموعة من مراكز التكاليف، له مجموعة من دمج دليل الحسابات مع مراكز التكاليف، بالإضافة للجزئية الخاصة بإعداد القيود المحاسبية والتوجيه المحاسبي السليم لأنشطة العيادات الداخلية والعيادات الخارجية ومراكز التكلفة وتوزيع هذه المراكز ودمجها مع دليل الحسابات. إن شاء الله خلال توضيحنا لمحتويات هذه الموسوعة سوف نتناول هذه الجزئية بالتفصيل. أيضا العنصر الثاني من النشاط التشغيلي في المستشفى وهو الخاص بالوظائف الفندقية. هذه الوظائف تشمل خدمات الغرف، الأغذية والمشروبات، الغسيل، الاستقبال، مجموعة من الأقسام الفندقية الهامة التي على المحاسب أن يدرك طبيعة ومهام عمله الخاص بالنظام التشغيلي في هذه الأقسام الفندقية. بالإضافة أيضا للوظائف الإدارية في المستشفيات، قسم الموارد البشرية، قسم المحاسبة والتمويل، قسم المشتريات والمخازن، قسم الصيانة والتنظيف، مجموعة من الأقسام التي تساهم بطريقة غير مباشرة بتحقيق الإنتاجية السليمة لهذه المستشفى وتقديم خدمة طبية سليمة. بتواجهنا نحن كمحاسبين مشكلة أساسية، وهي اختلاف الحالة واختلاف الوضع من مريض إلى آخر، فبالتالي منظومة الخدمات الطبية المقدمة مختلفة من مريض إلى مريض آخر. فبالتالي علينا نحن مجتمع المحاسبين توفير دليل حسابات سليم يعبر عن هذه الخدمات، بالإضافة لتوفير نقدر نقول مراكز تكلفة ودليل تكاليف سليم يعبر عن هذه الخدمات الطبية التي تقدم في المنشأة. فبالتالي مما يتكون النظام المحاسبي في المستشفيات: بداية دليل حسابات سليم يعبر عن كافة العناصر المحاسبية والحركات المالية والاقتصادية الخاصة بالمستشفى، ودمج دليل الحسابات مع دليل التكاليف. أيضا مجموعة مستندية سليمة تعبر عن كافة الأنشطة المالية والاقتصادية في المستشفى، من عياداتها الخارجية، من عياداتها الداخلية، من أقسام الخاصة بالغسيل والكي، من الصيدلية، من المخازن، من المشتريات. كافة عناصر الحركة المالية في المستشفى لابد من تعبير مجموعة مستندية سليمة عن هذا الدليل الخاص بدليل الحسابات لضمان إثبات محاسبي وتوجيه محاسبي سليم للعمليات المالية. هذه العمليات المالية، هذا دليل الحسابات
بالإضافة للمجموعة المستندية يبد من عملية التسجيل في الدفاتر من خلال تكوين المجموعات الدفترية. مجموعات دفترية سليمة تعبر عن كافة الأنشطة تسجل بها كافة الحركات المالية في المستشفى، بالإضافة إلى مجموعة من السجلات الخاصة باليوميات المساعدة، بالإضافة للسجلات الإحصائية اللازمة لحصر كافة الأنشطة الخاصة بالمستشفى. أيضا عليك كمحاسب مالي تدرك طبيعة عملك وتدرك طبيعة النظام المالي والتشغيلي في المستشفى، إعداد القوائم المالية وقوائم التكاليف وحسابات مراكز التكلفة كل على حدة في الأقسام الخاصة بالمستشفى، بالإضافة إلى إعداد مجموعة من التقارير المالية. مستشارك المحاسبي بين يديك الآن. تستطيع الحصول على موسوعة محاسبة المستشفيات المعتمد لتكون محترف وتتقن علم محاسبة المستشفيات، بالإضافة لمجموعة من المهارات التطبيقية من واقع 15 عاما من خبراء أكاديمية ماسترز النظم الإدارية والمحاسبية. هذا الدليل وهذا المرجع الذي يأتيك في صورة محاضرات فيديو خاصة بين يديك مستشار محاسبي يعطيك بعض العناصر الخاصة بعلم محاسبة المستشفيات. تستطيع الحصول على هذه الموسوعة لتحصل على المحاور المحاسبية الآتية: إدراكك لمفهوم مدخلات النظام المحاسبي للمستشفى وطبيعة العمل في المستشفيات، بالإضافة لكيفية تكوين نظام تكاليف ومراكز تكلفة سليمة يتم تجميع كافة التكاليف المباشرة وتوزيع كافة التكاليف غير المباشرة على مراكز التكلفة، وكيفية إعداد دليل الحسابات ودمج دليل الحسابات الخاص بالمستشفى مع دليل التكاليف. أيضا كافة القيود المحاسبية في نشاط المستشفيات، بالإضافة لشرح وافي للهيكل الخاص بالقوائم المالية في المستشفى والتقارير المالية المطلوبة من رئيس الحسابات والمدير المالي المطلوب تقديمها إلى إدارة المستشفى. لن تستطيع المستشفى النهوض بخدماتها الطبية والربحية وتعظيم الربحية وتقليل نقاط الضعف بها إلا إذا كانت بها إدارة مالية سليمة. تستطيع من خلال موسوعة محاسبة المستشفيات التي تأتيك في صورة جزئين. هذه الجزئية الخاصة بمحاسبة المستشفيات ثمن الحقيبة التدريبية فقط ولدى ماسترز النظم الإدارية والمحاسبية ثمنها 100 جنيه زائد مصاريف الشحن، مع تحصل على خصم عيني فوري بنفس القيمة 100 جنيه عن طريق حصولك على اسطوانة المشكلات المحاسبية وطرق علاجها، مجموعة من المشكلات المحاسبية الهامة التي تقابلنا نحن محاسبين عند أداء مهام عملنا. السؤال دلوقتي يا دكتور عبد الغني، ايه الفرق بين هذه الحقيبة التدريبية المتميزة وبين الدورات التدريبية الأخرى؟ بقول لحضرتك مستشارك المحاسبي بين يديك. الدورة التدريبية قد تحيط بها مجموعة من المتغيرات، مجموعة من الأسئلة من الطلبة. المحاضر محكوم بوقت معين لابد أن ينهي في الدورة، محكوم ببعض الظروف الشخصية، نحن محاضرين ونعلم هذا جيدا. أما موسوعة محاسبة المستشفيات تستطيع الاستماع لها وقت ما تحب مع من تحب، بالإضافة إلى تدعيم مركزك الوظيفي بالحصول على شهادة ماسترز كمحاسب مستشفيات معتمد، وأيضا الحصول على الID الخاص بمحاسب المستشفيات المعتمد من أكاديمية ماسترز وخبراء أكاديمية ماسترز ومكتب المستشار المحاسبي دكتور عبد الغني فؤاد حسين، بالإضافة لترخيص وزارة المالية لنا بممارسة نشاط التدريب، بالإضافة لترخيص وزارة التكنولوجيا المعلومات وخاص بالتعليم عن بعد. دكتور عبد الغني الصورة اتكسرت، ايه الحل؟ الصورة ضاعت، ابني ضيعها. معاك ضمان 3 سنوات، ضمان استبدال فوري لأي من منتجات أكاديمية ماسترز النظم الإدارية والمحاسبية. تستطيع الحصول على منتج بديل دون أي تكاليف خلال فترة ال3 سنوات. دكتور عبد الغني في مشكلة بتقابلني، مش فاهم محور، عندك 3 وسائل للدعم. أنا شخصيا أعوذ بالله من كلمة أنا سوف أرد على حضرتك إذا اتصلت بالأرقام الهاتفية الموضحة على الشاشة، أو فريق الدعم من خلال سكاي بي، فريق دعم مؤهل لاستقبال أسئلة حضرتك والرد عليها فور سؤالك. أيضا خلال لو كان مشكلة واضحة استناقشني في حالة عملية بتقابلها أثناء عملية التنفيذ، تقدر من خلال مراسلتنا على الإيميل الظاهر على الشاشة والحصول على الإجابة خلال 48 ساعة من خبراء أكاديمية ماسترز النظم الإدارية والمحاسبية. إحنا جنبك، ابتدي الآن
طور من مهاراتك، طور من خبراتك. العلم الآن لدى ماسترز للجميع. العلم الآن لدى ماسترز للجميع. كلنا بنكون خريجين بعض ظروف هذه الموسوعة الشاملة التي تغطي كافة إن شاء الله المحاور الخاصة بعلم محاسبة المستشفيات. اتصل الآن، مستني تليفونك، مستني استفساراتك لأي محور من محاور هذه الدبلومة. سوف تجدها إن شاء الله دليل كامل ووافي تستعين به بعد الله في احتراف مهنة محاسبة المستشفيات. هناك العديد من الحقائب التدريبية تستطيع الحصول عليها من خلال موقع الأكاديمية للتعليم عن بعد، ماسترز النظم الإدارية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.